الخوت غادي نطلق الغلب دابا وغادي نطلعوا الفوق اخوتي، وغادي نوريكم واحد الطبيعة واعرة. هذه هي كتصيح حنايا، عرفتوا علاش؟ حيت مازال دقلها وخوتها راهم هربوا عليها لهيه، فهمتوا؟ دابا غنطلعوا الفوق نوريكم اخوتي الطبيعة من الفوق كي دايرة. صافي احنا نطلقوا لك، ها انت، ها ما كي دايرة لنا القوق. يلا اذهبي اذهبي خوتي، الله نطلعوا معايا الفوق نوريكم شي طبيعة واعرة. ولات الطبيعة هذه دايرة بحال الزوين حق الله، ولكن هو داخل الصيف غتولي ارض قاحله. تاي تاي شو قلت لكم ها كشكش ماشي الشا، نتوما راك ماشي حمير، نتوما راكم غلم. اجي زيدي زيدي في غالية فيدي مالكي ولا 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 بالله الا كان ها ويا على حيط كي داير. الخوت انا غادي نسبقهم من الفوق، هما غادي يتبعوني، فهمتوا؟ هما يبقاو طالعين بشوية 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 حتى يوصلوا. شوف اخوتي على منظر غير من لهنايا كي داير، منظر واعر. دابا اخوتي ها قولوا لي بيني وبينكم بهاد لقاو الطبيعة بحال هادي، ان شاء الله طبيعة كي دايرة. هي نعمه الله، والله حتى نعمه الله، بالله هي نعمه الله. احنا مازال شوية الفوق، هانتوما مازال غنضربوا هاد الطوالة هادي طالعين. غنطلع غير مع الشعبات الشعيبه هادي باش نطلع مديه، كنقولوا مديه باش نوصل هو هذاك. اما لا طلعت نيشان في وسط الحيط ها هو غيلقاوني لتحت حدا ديك السدرة. فين بانت لي واحد الحاجة راها فين هي، زعما زيد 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 صافي بركة. ها حنايا نقولوا وصلنا. والله الا طلع لك اللوط اخوتي، ويلي ويلي خص يكون عندك طوبيس د 11 ناضي باش توصل. ها حنا وصلنا للقمه، ودابا غادي ندير لكم واحد الدورة شرفيه على هاد الطبيعة كاملة. ها انتم اخوتي شوفوا على الطبيعة كي دايرة تبارك الله. كي جاتكم الاجواء؟ قولوا لي في الكومونتيرات كي جاتكم الاجواء، زوينة ولا ما زويناش؟ شوفوا واحد تما كيسافر، الله يسهل عليك. صافي بركة، تحياتي للجميع الناس اللي كيحبوني. قولوا لي كي جاتكم الطبيعة ديالنا.